وبجدد التحية بحضراتكم وآخر فقرة من فقراتنا النهاردة في برنامج حالة بتكون فقرتنا الأدبية بنقرب فيها من أكتر من رواية وأكتر من عمل من خلال وجود الكاتب الأستاذ ضياء فتحي اللي منورنا النهاردة. مساء الخير أستاذ ضياء وأهلا بيك. مساء النور يا فندم، أهلا بيك. دايما الأعمال الأدبية بتكون الأقرب للجمهور وللقراء، ودايما كمان الكتاب بيحاولوا يتنوعوا جدا في أعمالهم. حضرتك ليك حوالي 3 مشاركات، هنحاول النهاردة نستعرضهم بالتفصيل. الرواية الأولى هي نيس وميس، ده كان العمل الأول اللي حضرتك قدمته للناس. نيس وميس هي روايتي الأولى المطبوعة. تمام. دي رواية فانتازيا على رومانسية. دي كانت تجربته الأولى في إن أنا يكون ليا كده على ميس اللي هي اللي هتكون مع بقية الرواية. وبعد كده بينتقلوا إلى عالم تاني من الفانتازيا ومن المغامرات ومن الحب. بينتقلوا إلى مكان وزمان تاني مختلف عن الزمان والمكان اللي هم عايشين فيه أساسا. الجانب التشويقي حضرتك كنت مركز عليه جدا من خلال العمل الأول، وكنت حابب ان الناس كل شوية تتعرف مثلا على مغامرة جديدة أو على معلومة جديدة من خلال الأبطال الموجودة معاك داخل الرواية. تمام، ده صحيح. هو في انتقال زمني بالرواية وانتقال من مكان إلى مكان، وفي مغامرات كتير جدا، يعني في أحداث وتغيرات كتير في الرواية. فأتمنى ان الناس تقرأها وتعجبها. اللون ده أستاذ ضياء بيكون من الألوان الصعبة، فكرة إن الكاتب يكون حريص على إن يكون في جانب تشويقي، على فكرة التنوع، وإنه يكسر أي ملل ممكن يصيب القارئ. ده بيشكل مسؤولية كبيرة جدا على حضرتك، إنك بتقدم يعني حاجة مختلفة وإطار لازم تلتزم بيه طول العمل الأدبي الخاص بيك. تمام. هو زي ما حضرتك قلت كده، هو فعلا ممكن يكون بيمثل صعوبة للكاتب، بس من ناحية تانية هو يعتبر في متعة كبيرة جدا للكاتب، لأنه بياخد حرية كبيرة جدا. يعني لما تيجي تكتب في فانتازيا ما بتكونش متمسك بالواقع خالص. تمام. من أول اختيار الأسماء، المكان، الزمان، الأحداث، مهما تكتب ومهما تقول محدش هيلومك على الشيء اللي انت بتكتبه. فده بيكون متعة وفي حرية كبيرة جدا للكاتب ان هو يضيف او يحط اي حاجة من عنده. تمام. ويسرح بخياله بالمعنى اللي احنا بنقول. لكن لما هتكتبي في الواقع او حاجة واقعية فلازم تكوني يعني متمسكة او ممكن تقولي ملتزمة بحاجات معينة ما ينفعش تخرجي عنها. تمام. انما اللي بيكتب في الفانتازيا فانا عنده مساحة أكبر من الحرية كمان إنه يقدر بيقدر ينطلق بخياله. صحيح. الى يعني اللا محدود يعني. الفكرة ان القصة او الرواية تكون بتركز على بطلين او بطل وبطلة، دي بتكون مهمة، وبتكون الناس خلاص عارفة ان القصة قايمة على مجموعة من الابطال معروفة، ولا لما الابطال تكتر ده ممكن يكون بسبب تنوع اكتر للقارئ؟ لا، هو انا من انصاف الناس اللي هي تهتم اكتر بيكون في تركيز على بطل او على بطلة. تمام. يعني لما بيكون في تركيز على بطل او على بطلة ممكن القارئ ما يتوهش منك كمان. يعني في مثلا رواية 100 عام من العزلة. تمام. الرواية دي فيها شخصيات كتير جدا. فأحيانا القارئ يتلخبط. القارئ ممكن اللي هو في ناس بتحب النوع ده برضه. انما انا ذات نفسي كقارئ، يعني لو هعتبر نفسي قارئ فانا بفضل يكون في تركيز اكتر على كاتب، على بطل او بطلة او عدد قليل من الابطال. بالظبط كده، على عدد قليل من الشخصيات او من الابطال. نروح مع حضرتك استاذ ضياء لتاني عمل من اعمالك، وحقيبة الرجل الثري، ده تاني عمل قدمته للقراء. فكرة العمل الادبي واختيار حضرتك للعنوان كمان، وهو معانا دلوقتي كمان على السكرين. هو حقيبة الرجل الثري ده انا بعتبر اللي هي بدايتي الحقيقية والبداية اللي اتمنى الناس تتعرف عليها من خلالها. تعليق حضرتك على الغلاف بما انه معانا دلوقتي كمان. الغلاف زي ما انت حضرتك شايفه، يعني هو بيدي صوره او ايحاء للمضمون بتاع الروايه. تمام. يعني هو من التصميمات اللي انا يعني القريبه جدا من قلبي. تمام. فحقيبة الرجل الثري هي من اصدارات دار الكتاب العربي، وانا طبعا حابب ان انا اشكر دار الكتاب العربي. ندخل في مضمون الكتاب كمان مع حضرتك. مضمون الكتاب هو بيتكلم عن نجيب، الشخصية اللي هي بطلة الرواية. نجيب حد زي معظم المصريين، حد
من الناس اللي هم بيعانوا من ظروف مادية صعبة. تمام. بعدين في ظل الظروف الصعبة المادية دي بيلاقي حقيبة ممتلئة بالمال. تمام. وبيلاقيها جوه منزله بشكل او باخر. يعني لما حضرتك هتقرأ الرواية هتعرفي ازاي هو قدر يلاقيها جوه منزله بالطريقة دي. فبيبدأ يكون في صراع بينه وبين نفسه. في البداية هو بيقرر قرار سريع اللي هو ياخد الحقيبة دي لنفسه. تمام. لكن بيكتشف او بيلاقي ان الحقيبة ذات نفسها بتكلمه وبتجادله وبتقول له لا انت رايح فين، ده في حد تاني في الموضوع اللي هو صاحب الحقيبة لازم تفكر فيه. صراع نفسي قوي جدا تمام. بيمر بيه تمام. البطل. فالحقيبة بتبدأ تجادله ويبدأ هو يقول لها لا ده انا هاخدك يعني انت بتاعتي. تمام. فالمعطف اللي هو لابسه تمام هو كمان بيضم صوته لصوت الحقيبة والاتنين بيكونوا ضده، فبيكون في صراع كبير جدا ما بين نجيب من طرف وما بين الحقيبة والمعطف اللي هو مرتديه من طرف تاني. الاتنين المعطف والحقيبة بيقولوا له لا ما تاخدش الشنطة دي، في حد تاني في الموضوع فكر فيه، وهو بيقول لا انا لازم اخد الفلوس دي. بعد كده هو بيدور على حل. انا مش عايز احرق الرواية لكن هو بيدور على حل علشان الناس يقدر بتعيش يجابه مع بيها. الصراع ده بالتأكيد أحداث بالظبط كتير كده. جدا داخل الرواية، وتنتهي بقى طبعا حسب رؤية بالظبط كده. الكاتب فهو وحسب رؤيتك. الموضوع فيه هيتعرف على لصة هيبدأ يدور معاها على حل. موضوع فيه حب وفيه رومانسية وفيه غدر وفيه صراع مع النفس وفيه حاجات كتيرة، فأنا أفضل إن القارئ يكتشفها بنفسه، وفي مفاجأة في الآخر برضو كده يعني أتمنى. من غير طبعا ما نحرق الأحداث، ولكن بشكل عام حضرتك ككاتب مع ولا ضد النهايات المفتوحة؟ بتفضل إن يكون في نهاية واضحة وصريحة لكل قصة، ولا إن خيال القارئ يشتغل معاك وكل واحد يعني يروح هو بخياله أنا لنهاية معينة؟ بفضل أو أنا بحب النهايات المفتوحة. تمام. كتاب مجمع كان بيتكلم عن قصص كلها ليها علاقة بالرعب والسسبنس، وحضرتك كان ليك مشاركة فيه من خلال 20 قصة قصيرة جدا جدا. تمام. فكرة الكتاب جات ازاي، وكم كاتب شارك كمان في الكتاب المجمع؟ هو 10 كتاب. تمام. أنا من ضمنهم كتاب اسمه الفزع في كلمات. الفكرة ان هو كان اتعمل زي مسابقة كده او منافسة عن اختيار. يعني كان في 8 اسماء موجودة من كبار كتاب الرعب، فكانوا محتاجين اسمين كمان يكونوا ضمن عشان يبقى في 10 يعملوا الكتاب. فاتعمل زي مسابقة كده وفي ناس كتير دخلت المنافسة دي وانا كنت من ضمن الناس دي، والحمد لله بقيت يعني اسم جو كده وبقيت ضمن ال10. الكتاب عبارة عن قصص قصيرة جدا، يعني ممكن القصة في خلال يعني في سطر أو في سطرين في أو في سطور قليلة، يعني سطور قصة قليلة. ممكن قصة تكون في قصيرة سطور. جدا. هو في قصة قصيرة وفي قصة قصيرة جدا. قصة قصيرة جدا دي اللي هي ممكن ما تتعداش سطر أو سطرين. بس دي بتكون برضو يعني مركزة ومحتاجة تركيز جامد من الكاتب عشان يكون انا شايف محدد انا كمان. شايف ان هي بيكون فيها صعوبة اكتر من الكاتب. تمام. اكتر من القصة التانية، مفيش اي لان مجال انت للإطالة او لازم للشرح. وهي مش في الرعب بس. يعني القصة القصيرة جدا ممكن تكون في رومانسية، ممكن تكون بتتكلم عن حالة معينة، فهي مش في الرعب بس. يعني انا ممكن ادي لحضرتك مثال قصة قصيرة جدا مثلا بس مش رعب. كان ضريرا ولما صار يرى سمع صوت المرأة التي أحبها ولم يكن قد رآها قط، فأقبل على وردة جميلة في حديقة منزله ظنا منه أنها صاحبة الصوت. فهي قصة بتخلص وبتبتدي وتخلص في سطر أو في سطرين. بيكون فيها تركيز كبير جدا عشان توصف الحالة اللي الكاتب عايز يوصلها لك. يعني ممكن كاتب يوصل لك فكرة في رواية طويلة عريضة. تمام. فأنت دلوقتي مطلوب منك إنك توصل نفس الفكرة في سطر أو في سطرين. فأنا شايف إن هي بيكون حاجة صعبة على الكاتب برضو. صحيح. طيب حضرتك شاركت في عمل جماعي من خلال الكتاب ده، وقدمت كمان أعمال خاصة بيك بتحمل اسمك، يمكن تكون ملك لأنهي تجربة أكتر، أو أنهي تجربة فيهم ضافت كتير لأستاذ ضياء؟ أكيد طبعا آخر تجربة اللي هي حقيبة الرجل السري. بعتبرها هي بدايتي الحقيقية، وأتمنى أن الناس تتعرف عليها من خلالها، لأن هي فيها زي ما تقولي كده
كل تجاربي اللي فاتت. يعني انا اذا كنت اكتسبت خبرة من التجارب اللي فاتت، فانا وضعت كل خبراتي وكل تجاربي في التجربة الاخيرة، فهي اللي انا اتمنى الناس تقرأها ويا رب تعجبهم. هل احنا صحيح في زمن الرواية ومعظم الكتاب بيتجهوا اكتر لفكرة تقديم رواية مش مجموعة قصصية او ديوان؟ بعض الناس بتفضل اللون ده، حضرتك مع ولا ضد الرأي ده؟ هو ده صحيح، يعني احنا فعلا في زمن الرواية، بس هو عموما في كل وقت الرواية كانت واخدة حقها. يعني هي كانت زي ما تقولي كده، هي السوبر هيرو بتاع الأدب. مم. تمام. من ناحية الاهتمام بالجوائز، فالرواية هي رقم واحد. من ناحية الاهتمام يعني من قبل دور النشر في إنها تختار أعمال، فهي بتختار الرواية رقم واحد. تمام. مم. فالرواية دايما في كل وقت هي رقم واحد. هي من ناحية تانية برضو، هي القراء بيحبوا الرواية، بيفضلوا الرواية عن أصناف الأدب التانية. فهو كلام حضرتك صحيح فعلا. مع التقدم التكنولوجي الكبير جدا جدا، هل هيكون في نسخ ورقية من أعمالك أستاذ ضياء؟ وهل بتكون حريص على أنها بعد فترة زمنية معينة تتحول الرواية من نسخة ورقية لنسخة إلكترونية؟ هو أنا ككاتب مش بيكون بإيديا تحويل، يعني هي كده كده هتتحول إلى نسخة إلكترونية. هو حضرتك تقصدي هو في فرق ما بين نسخة إلكترونية، يعني أنا ككاتب بسمح بتواجدها على الإنترنت، تمام، يعني بإنها تتباع أو حد يشتريها أو يقتنيها من خلال الإنترنت، تمام، وفي إن هي مثلا زي ما تقولي كده تنزل بشكل غير مشروع، يعني شكل PDF لا، يعني. هو بعض الكتاب من البداية خالص بيكون في اتفاق مع دار النشر إن هيكون في مدة زمنية خلال مثلا سنتين، بعدها هتتحول لنسخة إلكترونية بحيث إن كل الأطراف تكون كل بتستفيد. تطلع عليها ولكن ده بيحقق برضو نجاح كبير للكاتب، فكرة إن هو يقدر يتواصل مع عدد كبير جدا من هي القراء اللي هو هيكونوا بيكون محتاجين يكون في بيكون نسخة ورقية، ميزتها ان هو بيكون في شريحة اكبر من القراء والمتابعين كمان للعمل بتشوف ده العمل بتاعك، تمام. فهي دي في كتاب في كتاب بيشترطوا ده، صحيح. في كتاب يعني بيشوفوا ان ده شيء كويس جدا. مم. لكن برضه في الاول في الاخر لازم الرواية تاخد حقها الاول في العرض في المكتبات وانها تكون صحيح. موجودة، لان ده برضه من ناحية تانية، لان علشان دار النشر، يعني تستفيد، كل الأطراف تستفيد لازم بالظبط تستفيد. كده. الشريحة الأكبر اللي بتتابع دلوقتي الأعمال بشكل عام، هل شريحة الشباب هي المسيطرة فعلا، ولا من خلال وجودك في معرض القاهرة الدولي للكتاب شفت إن في يعني تنوع كل الفئات كانت موجودة؟ هو اولا شريحة الشباب هي الشريحة الاولى المهتمة بالرواية زي ما حضرتك قلتي، تمام. يعني حضرتك ممكن تلاحظ ده اصلا من عدد الجروبات الثقافية والادبية المهتمة بالقراءة على الفيسبوك. يعني في جروبات بيتجاوز عددها مليون. أيوة. فانت لما تيجي لو جيت عملت حصر كده عشان تشوفي الناس اللي موجودة فيه، هتلاقي معظمهم شباب، تمام. بالنسبة لمعرض الكتاب، فمعرض الكتاب السنة دي كان حالة مميزة شوية. يعني كان في إقبال كبير جدا من الناس كبار وصغيرين. يعني لو هنتكلم برضه على معرض الكتاب، فهو الناس ما كانوش جايين فقط على أساس اللي هم يشتروا أو على أساس إن هم يتفرجوا على أحدث الكتب والإصدارات اللي موجودة، انما هم اعتبروا معرض الكتاب زي مزار كده او حاجة اننا نروح ونتمشى فيها ونتفسح فيها ونتعرف يعني على دور نشر جديد او على كده، تمام. فدور معرض الكتاب السنة دي انا بعتبره حالة، يعني حالة بالنسبة لعدد الزوار، بالنسبة للناس اللي كانت موجودة، بالنسبة للفئات اللي كانت موجودة، فزي ما حضرتك قلت يعني. خليني أعرف كمان منك أستاذ ضياء، لو هتتكلم عن المواضيع الاجتماعية المهمة اللي ممكن تكون مسيطرة دلوقتي على الشباب في الوقت الحالي، إيه أكتر المشاكل أو الموضوعات اللي حابب إن أنت تبرزها من خلال أعمالك أو من خلال قصة أو رواية؟ ممكن تركز على إيه أو تلقي الضوء على إيه؟ هو بالنسبة للمشكلات أو المواضيع إن الكاتب ممكن يتكلم فيها، فهي كتير جدا، تمام. يعني ممكن على سبيل المثال المشاكل اللي هي خاصة بالجواز، تمام، المشاكل الخاصة بالعمل والشغل، المشاكل الخاصة بالغربة والناس المغتربين، يعني دي كل ده لوحدها. محتاجين نركز عليه ونناقشه عشان بالظبط يكون في كده، حلول كمان كتير. بالظبط كده.
صحيح. نورتني استاذ ضياء، شكرا لوجودك، وان شاء الله شكرا. مزيد من الاعمال الناجحه الفتره اللي جايه كمان، تسلم وتقدر لي. تقدم دايما اعمال جديده ومهمه وبتحمل رساله بالتاكيد. بشكرك شكرا جدا شكرا، جدا. اشكرك. وطبعا كل الشكر لحضراتكم على حسن المتابعه، وشكر خاص لكل زمايلي خلف الكاميرات، ويا رب طول الوقت نقدر نقدم لكم فقرات متنوعه ونركز كمان على ابداعات الشباب. شكرا لحضراتكم.